السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو ان شاء الله غرامير كونسوليداسيون، تثبيت ودعم. الوحدة الأولى en avant la 5e année، إلى الأمام المستوى الخامس، سومين 4 et 5 يعني الأسبوعان الرابع والخامس، صفحة رقم 18. أوبجيكتيف الأهداف، كونسوليدي لا نوسيون، نثبتو وندعمو مفهوم دو ديتيرمينون، مفهوم لي ديتيرمينون هما المحددات. identifier le genre et le nombre، نتعرفوا على النوع والعدد. d'un nom ديال واحد الاسم à partir de son déterminant، يعني نتعرفوا على النوع والعدد ديال شي اسم من خلال لو ديتيرمينون، من خلال المحدد اللي كيكون قبل منه. غرامير كونسوليداسيون لي ديتيرمينون المحددات. اذا في هذا الدرس هذا غادي يكون واحد الكونسوليداسيون، يعني واحد دعم وتثبيت ديال المحددات. j'observe et je découvre، ألاحظ وأكتشف. لا فراز A، سليم est un élève sérieux، يعني سليم هو واحد التلميذ مجد. B، cette dame، هذه المرأة، et cet enfant، وهذا الطفل، chante، يعني كيغنيو. لا فراز سي، ce jour-là، يعني في هذا اليوم، monsieur غاجيبي le directeur المدير est arrivé وصل dans son bureau، وصل المكتب ديالو à 7 ans، يعني وصل بكري à 7 ans. je manipule et je réfléchis. entoure les noms propres de personnes. كاينين لي نون بروبر وكاينين لي نون كومون. لي نون بروبر هما الاسماء اللي خاصه، اما ديال الاشخاص اولا ديال المدن ولا ديال الدول، يعني هادو كنسميوهم لي نون بروبر لان كيكونوا خاصين بواحد الشخص معين ولا بواحد المدينه ولا بواحد الدوله معينه. مثلا فاش كنقول مثلا محمد، يعني كنهضر على واحد الشخص معين. باغ اكزومبل محمد اي طالي ا ليكول، يعني راه كنهضر على واحد الشخص معين اللي مشى للمدرسه، ماشي اي واحد، ولكن محمد واحد الشخص معين. فاش كنقول غابه ات اون بيل فيل، يعني كنهضر على مدينه الرباط، كنقول هي مدينه جميله، يعني راه كنهضر على مدينه وحده اللي هي غابه. دونك هذا كنسميهم دي نون بروبر اللي هما خاصين بواحد الشخص معين، يعني كنهضر على واحد الشخص معين، كنهضر على مدينه معينه، كنهضر على بلد معين. فاش كنقول لي نون كومون، يعني هادو الاسماء المشتركه. يعني فاش كنقول مثلا ان ليفر، راه يقدر يكون ليفر يعني شي كتاب في يعني مشترك يعني في العالم كامل، يعني كنقصد به اي كتاب ان ليفر. مثلا فاش كنقول الا ما قلتش لو ليفر، فاش كنقول ان ليفر او بيان دي ليفر كنقصد بها كتب اولا كتاب، يعني اي كتاب، يعني ماشي بالضروري واحد الكتاب اللي هو معين. هادو كنسميهم لي نون كومون. دابا هنا اونتور لي نون بروبر دو بيرسون، يعني الاسماء ديال الاشخاص. اذا عندي هنايا سليم est un élève sérieux. سليم هذا سي ان نون بروبر لانه كيهضر على واحد الشخص اللي هو سليم. اذا غادي هنايا اونتور غادي ندورو سليم. عندنا cette dame et cet enfant chantent ce jour-là monsieur غاجيبي. إذا غاجيبي c'est un nom propre، هذا c'est un nom propre. La deuxième question، souligne les autres noms dans les phrases. سطر على الأسماء الأخرى في الجمل. quelle est leur nature، نسطروا بعدا على الأسماء الأخرى. إذا عندي سليم est un élève، élève هذا c'est un nom. cette dame c'est un nom، حتى هو اسم. enfant حتى هو اسم. cet enfant chante ce jour يوم، هذا اسم. ce jour-là monsieur غاجيبي le directeur هذا c'est un nom اسم. est arrivé dans son bureau، إذا عندنا bureau هذا اسم. احنا سطرنا عليهم quelle est leur nature. اذا شنو هي الطبيعه ديال هاد الاسماء اللي سطرنا عليهم؟ élève، dame، enfant، jour، directeur et bureau. donc ce sont des noms communs. كنسميهم
يعني بحال الاسماء مشتركه كيف ما قلنا. اذا غادي نديرو ce sont des noms communs. دابا هنا عرفنا لي نون بروبر اي لي نون كومون. هاد élève, dame, enfant, jour, directeur au bureau, ce sont des noms communs. Entoure le petit mot qui précède chaque nom que tu as souligné. غادي تدور على دوك الكلمات الصغيورين اللي كيسبقوا دوك الاسماء اللي سطرنا عليهم. اذا شنو اللي كيسبق اليف كتسبقوا ان. اذا غادي شنو هنا قالوا لنا هنايا اونتو غادي ندوروا. اذا غادي ندوروا على ان. شنو اللي كيسبق اليف كتسبقوا ان. شكون اللي كيسبق دام كتسبقها سات. غادي ندوروا على سات. اونفون شنو كيسبقها سات. هنايا في الحقيقه كان خصها تكون سو اونفون ولكن حيت هاد عندي او فويال ما كتلقى لياش مع الفويال داكشي باش درنا هاد التي هادي وكنقولوا لها سيت اونفون. عندنا هنايا جور شنو اللي كيسبقوا داك لو بوتي مو هو سو. لو ديريكتور شنو اللي كيسبق ديريكتور هي لو. و بيرو شنو اللي كيسبق بيرو هو سون. احنا دورنا عليهم. entoure le petit mot qui précède chaque nom que tu as souligné. احنا دورنا عليهم دوك الكلمات الصغيورين اللي قبل الاسماء اللي سطرنا. دابا لا كيسيون نيميرو 4. quelle information nous donne ces petits mots. شنو هما المعلومات اللي كيعطيونا هاد الكلمات الصغيورين اللي دورنا عليهم. qui précède les noms communs اللي كيسبقوا les noms communs كيف ما قلنا. اذا هاد élève و dame و enfant و jour و directeur و bureau كنسميوهم des noms communs كما قلنا. comment les appelle-t-on. donc quelle information nous donne. شنو هي المعلومات اللي كيعطيونا من خلال هاد الكلمات الصغيورين. فاش كنشوف هاد ان شنو كنعرف بان élève راها ماسكولين اي سينغولير. كنعرفها بانها مذكر ومفرد غير من خلال هاد ان هادي. فاش كنشوف هاد ست لمن كنقولها لو فيمينا سينغولير يعني المؤنث المفرد. هاد سو هادي يعني هي ست كنقولها لو ماسكولين يعني المذكر والمفرد سينغولير. اذا من خلال هذه كنعرف هاد لو نون هذا اللي من بعد منها شنو كي داير. عندي سو لمن كنقول سو كنقولها لو ماسكولين سينغولير يعني كنعرف بان جو راها ماسكولين سينغولير مذكر مفرد. ديريكتور حتى هي كنعرفها بانها مذكر ومفرد غير من هاد لو هادي يعني ماسكولين سينغولير. هاد بيرو كنعرفها راها ماسكولين سينغولير غير من خلال هاد الصون. اذا هنايا غادي هادشي اللي غادي نكتبو سي بوتي مو. سي بوتي مو يعني هاد الكلمات الصغيره. انديك تدل. indique si le nom est masculin كتدلنا واش الاسم مذكر masculin ou féminin مذكر او مؤنث. هي من خلال دوك لي بوتي مو كنعرفوا او féminin. كنعرفوه واش سينغولير مفرد او جمع سينغولير او بلوريال. وشنو هما هاد لي بوتي مو نكتبوهم من النص. اذا عندنا ان عندنا ست عندنا ست اللي بهكايا بهاد التي هادي. عندنا سو عندنا لو و سون. قالك كومون لي زابيلطون شنو كنسميوهم هادو كنسميوهم دي ديتيرمينون. اون لي زابيل لي ديتيرمينون. انا غادي نكتبوها هنايا اون لي زابيل كنسميوهم محددات. من خلالهم كنعرفوا كيحددوا لنا واش الاسم مذكر ولا مؤنث مفرد ولا جمع. on les appelle les déterminants كنسميوهم les déterminants محددات.
on les appelle les déterminants. إذا دابا غادي ندوزو جو روتيان القاعدة باش نقراوها ونفهموها. لي نون كومون. إذا كيف ما قلنا بأن الأسماء المشتركة les noms communs sont le plus souvent كيكونوا غالبا précédés مسبوقين d'un déterminant مسبوقين بواحد المحدد qui permet d'identifier اللي كيمكننا باش نتعرفوا leur genre يعني النوع ديالو واش masculin ou féminin يعني مذكر أو مؤنث et leur nombre والعدد ديال دوك الأسماء هادوك واش singulier يعني مفرد ou pluriel أو لا جمع. Les principaux déterminants sont يعني المحددات الرئيسية هي les articles هما دوك الكلمات اللي كتدل لنا على الاسم واش نكرة أو معرفة يعني ديك الأدوات اللي كنستعملو باش كتدل لنا على الاسم واش نكرة أو المعرفة. إذا لو لا لي. إذا لو ولا ولي هاد لو كنستعملوها المذكر لا المؤنث لي الجمع يعني بجوج المذكر والمؤنث. هادو كيعنيو لنا بان الاسم راه معرف. وكاين ال ابوستروف حتى كنستعملوها المذكر والمؤنث فاش كتلاقى ليا فويال فاش كيكون داك الاسم مبدي بفويال كندير ال ابوستروف بحال اليف ما كنقولش لو اليف ولكن كنقول ليليف. وعندي ان و اون هادو ديال النكره ان المذكر اون ديال المؤنث. وعندي دي هي الجمع ديال ان وديال اون كنستعملها فيهم بجوج يعني في الجمع المذكر والجمع المؤنث يعني دي حتى هي راها نكره. عندي دو شنو كتعوض ليا بحال فاش كتكون دو لو فاش كتكون دو لو ما كنقولش دو لو كنكتب في بلاصتها دو. وعندي او مثلا غادي نقول لو ما كنقولش لو ولكن كنقول او. هاد اللي فيها اكس كنستعملها للجمع ما كنقولش الي ولكن كنقول او افيك اكس. عندي لي زادجيكتيف بوسيسيف هادو النعوت ديال الملكيه. عندي ما تا سا هذه كنستعملها المؤنث يعني ما ريغل ديالي المسطره ديالي تا ريغل المسطره ديالك سا ريغل. عندنا هنا مون و طون و سون كنستعملوه للمذكر مون كايي او بيان مون كارطابل طون كايي او بيان طون كارطابل يعني ديالك المحفظه ولا الدفتر ديالك سون كارطابل يعني ديالو المحفظه ديالو. عندنا مي و تي و سي يعني دياولي مثلا غادي نقول مي كايي يعني الدفاتر دياولي تي كايي الدفاتر دياولك سي كايي يعني الدفاتر دياولو. عندنا نوتر و فوتر و لور يعني فاش كتكون حاجه وحده ديالنا كاملين كنقولوا نوتر باغ اكزومبل نوتر ميزون فوتر ميزون لور ميزون. وعندنا نو و فو و لور يعني هنا بزاف ديال الحاجات ديالنا هنايا عاوتاني بزاف ديال الحاجات ديالكم و لور حتى هنايا بزاف ديال الحاجات ديالهم. عندنا عاوتاني لي زادجيكتيف ديمونستراتيف هادو الاسماء ديال الاشاره هذه الى غير ذلك. اذا عندي سو كنستعملها المذكر المفرد ماسكولين سينغولير. عندي هاد سي هاد سي يعني حتى هي راه بحال سو نفس الشيء حتى هي كنستعملها المذكر المفرد غير هي كيف ما قلت لكم فاش كتكون عندي ديك فويال مع فويال ما كنخليش هاد سو هذه كنزيد لها تي بحال سو اونفون ما غاديش نقول سو اونفون ولكن كنزيد لها ديك سيت اونفون بحال دابا غادي نقول سو اونفون ما غاديش تلاقى ليا هاد الاو مع هاد الاو ما كتلاقى ما يمكنش يتلاقاو. اذا كنزيد هنايا تي وكتولي سيت اونفون اما هي في الاصل راها سو بحال هادي. سيت هادي كنستعملها المؤنث المفرد فيمينان سينغولير. هاد سي هادي كنستعملها الجمع بالنسبه للمذكر او بالنسبه للمؤنث. اذا هكذا كنكونوا قرينا جوغوسيان نعاودوها. لي نون كومون سون لو بلو سوفون précédés d'un déterminant يعني الاسماء المشتركه كيكونوا غالبا مسبوقين بمحدد qui permet d'identifier leur genre اللي كيمكننا باش نتعرفوا على النوع ديالهم masculin ou féminin مذكر او مؤنث et leur nombre والعدد ديالهم singulier ou pluriel مفرد او جمع.
Les principaux déterminants sont المحددات الرئيسية هي les articles le, la, les, elle apostrophe, un, une, des, du, au et au avec x. Les adjectifs possessifs ma, ta, sa, mon, ton, son, mes, tes, ses. Notre, votre, leur, nos, vos, leurs. Les adjectifs démonstratifs ce, c'est, cette et c'est. D'abord, je m'entraîne. أتدرب. Je m'entraîne. La question numéro 5 souligne les déterminants. غادي نسطروا على المحددات. نقراو بعد هذا le petit texte. Le petit chaperon rouge. Le petit chaperon rouge يعني هذيك ديك الطفلة ذات الرداء الأحمر كنسميوها le petit chaperon rouge. Se promène تتنزه dans la forêt. تتنزه في الغابة. Elle va rendre visite à sa grand-mère. يعني غادي تزور جدتها. Elle porte un panier يعني كتحمل في يدها واحد السلة. Dans ce panier في هذه السلة il y a des œufs كاين البيض et du fromage. إذا غادي نسطروا على les déterminants. Souligne les déterminants. عندنا le هذا c'est un déterminant. Le petit chaperon rouge se promène. إذا هاد لو كتبين بأن هاد الكلمة اللي من موراها لو بوتي شابرون بأنها مذكر وبأنها مفرد يعني ماسكولين سينغولير. دون لا فوري غادي نسطرو على لا. إذا هاد لا كتبين بأن هاد فوري هادي فيمينين سينغولير. Elle va rendre visite à sa grand-mère يعني جدتها. هاد سا هادي c'est un adjectif possessif كتبين بأن هاد grand-mère راها féminin singulier. Elle porte un panier كتبين هاد هادي كتبيني بأن panier راها masculin singulier. Dans ce حتى هي كنستعملوها الماسكولين singulier. Il y a des œufs donc des كنستعملوها le pluriel. Et du fromage du كما قلنا du كتعوض ليا ديك de le يعني بلاص ما نقول de le fromage كنقول du fromage. ندوزو la question numéro 6. Complète les phrases avec les déterminants qui manquent يعني أتمم الجمل بالمحددات اللي خاصة اللي كتنقص. دونك جلال باس يعني جلال داز الكوليج باس او كوليج ممكن نديرو باس يعني في بلاصه ما نديرو ديك لو كوليج كنديرو او كوليج. ليليف سابروش في بلاصه ما نديرو دو لو طابلو يعني التلميذ يقترب من السبوره يعني في بلاصه ما نديرو دو لو طابلو كنديرو دو طابلو. Je suis fière أنا فخورة. Je suis fière عندي professeur dit je suis fière de ce professeur أنا فخورة بهذا الأستاذ. دي شكون اللي قالها؟ دي لا ديريكتريس. لا ديريكتريس هي المديرة. غادي نديرو لا ديريكتريس au parents. au parents كتعني لي les parents يعني les parents ولكن ما كنديروش les كنديرو au avec x aux parents. Je suis fière de ce professeur أنا فخورة بهذا الأستاذ. دي لا ديريكتريس يعني قالت المديرة للآباء aux parents. Je m'évalue donne le genre et le nombre des noms soulignés يعني غادي نعطيو النوع والعدد ديال هاد الأسماء اللي مسطرين عليها. بابا revient du jardin يعني بابا كيرجع من الحديقة. دونك جاردان شنو هي؟ جاردان سي ان نون. اذا غادي نبداو بلو جونغ ماسكولين اي لو نومبر سينغولير. اذا غادي نكتبو يعني من خلال ديك دو كما قلنا ديك دو يعني كتعني لي دو لو جاردان. دونك ماسكولين لو جونغ ماسكولين نوع مذكر لو نومبر سينغولير مفرد. هذه غير من خلال ديك دو عرفناها سينغولير. عندنا لا بيبليوتيك اي اوفيرت يعني هنايا عندي بيبليوتيك شنو النوع ديالها؟ اولا كنبداو بلو جونغ النوع ديالها فهي
فيمينا. علاش؟ لان هي من خلال هاد لا عرفناها لا فيمينا. وشنو يا اخر؟ اي سانغولير مفرد، ما عنديش لي، عندي لا. عندي هنايا سي كولي سون اريفي سو ماتان، يعني هاد الكوليات دوك بحال العلاب ولا كرتونات اللي كيكونوا هذا كنصيفطوهم كيتسموا كوليات. سي كولي سون اريفي سو ماتان، يعني هاد الكوليات وصلوا هاد الصباح هذا. عندي هنا جوج الكلمات كولي وعندي ماتان. دونك سي كولي، عندنا كولي راها اول حاجه ماسكولين، كنقولوا ان كولي ماسكولين. وعندي سي يعني انها بلوريال جمع. الكلمه الثانيه ماتان، غير من خلال هاد سو كنعرف بان هاد ماتان هادي راها ماسكولين اول حاجه ماسكولين. والحاجه الثانيه سانغولي يعني مفرد ماشي جمع. لا كيسيون نيميرو 8 كلاس سي ديتيرمينون، يعني غادي نرتبوا هاد لي ديتيرمينون في الجدول. عندي سو لا ان او نوتر لور سيت سي اي مون. هنايا عندي ارتيكل adjectif possessif adjectif démonstratif. نبداو بالاولى سو سي ان adjectif démonstratif، هذه ديال الاشاره كتعني لي هذا، اذا غادي نكتبها هنا سو. لا هذا سي ان ارتيكل، ان حتى هي ارتيكل، او حتى هي ارتيكل كما قلنا. هاد او هي ا لو. نوتر هذه ديال الملكيه، سي ان ادجيكتيف بوسيسيف يعني ديالنا نوتر ميزون. لور حتى هذه ان ادجيكتيف بوسيسيف. لور. وعندنا سيت، هذه سيت ان ادجيكتيف بوسيسيف كتعني لي هذه. ان ادجيكتيف ديمونستراتيف عفوا كتعني لي هذه. سي ان ادجيكتيف بوسيسيف يعني دياولو، هاد سي كتعني لي دياولو. وبقات ليا مون حتى هي ان ادجيكتيف بوسيسيف يعني ديالي. مون كارطابل، مون كايي، مون ليفر. صافي هادشي اللي عندنا. هكذا كنكونوا سالينا الصفحه ديالنا رقم 18. الى حصه مقبله ان شاء الله. ما تنساوش تشتركوا في القناه الا كنتم مازال ما اشتركتوش، تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، تشجعوني باللايكات وبالتعليقات ديالكم. شكرا على المتابعه والى اللقاء.